السلام عليكم حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومهنيات وسعيدات، امين يا رب العالمين. فيديو جديد وروتين جديد ان شاء الله ينال اعجابكم ونكون خفيفة ظريفة عليكم. كما راكم تشوفوا خياتي، بديت لكم النهار تاع اليوم يعني بالحوايج. مع الصباح هكذايا درت la machine تاعي الدور ورحت، كانت عندي طلبية باش نوجدها، كانت عندي طلبية تاع pâtisserie. كما راكم تشوفوا وجدت la génoise تاعي لهنا وراني موجده كامل يعني المكسرات، حمصتهم هكذا باش نبدا نديرلها في المونتاج تاعها. وجدت الكريمة، وجدت يعني ال sirop اللي نشرب به، وجدت chocolat à tartiner، الكراميل هكذايا، ونبدا نديرلها في المونتاج هكذايا. كنت بديت بها الصباح بكري هي الاولى هكذا باش تاخذ حقها وتشرب مليح هذيك la génoise، باش يعني مع الليل كامل مول الفطور رايحين يدوها ماليها. l'essentiel خياتي درت لها كامل la crème ومن بعد ندير لها المكسرات، والمكسرات انا لهنا راني محمصتهم. كملتها درتها غطيتها بالسيلوفان ودرتها في ال congélateur تبرد باش تشد روحها. ولا هنا كما راكم تشوفوا هذوك les chutes اللي بقاو لي رحت باش نديرهم هكذا تحلية يعني ليا للسهره هكذايا، باش نكون ضربت عصفورين بحجر واحد ونكون درت يعني الطلبيه تاعي و même درت حاجة تاع يعني تحلية للسهره لوليداتي. هذوك les chutes اللي بقاو درتهم هكذا في les verrines ودرت نفس la crème المكسرات، يعني واش درت في la génoise درت في les verrines، وصدقوني جاو بزاف بزاف بنان. درتهم هما ثاني في الفريجيدير يبردوا. ورحت باش نوجد، كانت عندي يعني هذه الخبز اليابس كان عندي باش نوجدو يعني قبل رمضان، الله غالب ما كفانيش الوقت. اليوم ان شاء الله جا وقته هكذايا رحت طحنتو هكذا في l'hachoir، فتتو كامل بيدي، ورحت باش هكذايا باش نعاون l'hachoir تاعي ما نفسدهاش، نفتو مليح هكذايا بيدي ورحت نطحن فيه كما راكم تشوفوا هكذا. شوفوا الله يبارك تطحنوا بزاف هايل، ونعاود نجوزو هكا في الصفايه ولا في الصيار هكذا باش نتحصل على la chapelure تكون رقيقه وتجي بزاف هايلة. شوفوا لهنايا هذه la chapelure يعني راح نقرص بها الخبز، راح نديرها في المملحات، راح نديرها في les croquettes، يعني نستعملها في عده اشياء، même ندير بها خبز الباي. هذه هي خياتي، كملت كامل la chapelure تاعي، طحنتها صفيتها هكذا، ونبقى نعاود يعني واش نخرج من الصفايه نعاود نطحنو. شوفوا لهنا الكمية اللي تحصلت عليها، نجي لهنا نقسمها النص يعني نخليه هكذاك ما نديرلو والو، والنص الاخر راح نتبلو يعني اللي راح نرمد به les croquettes وراح نديرو في المملحات يعني تاوعي. نحب لهنايا نتبلها هكذا باش تجيني سهلة. درت لها لهنايا وحده جومبو تاع بذوق الدجاج، درت لها لهنايا هذا les épices الخاص بالشاورما، درت لها كيف كيف يعني الملح فلفل الكحل. الملح ما تكثروش puisque الخبز تاعنا مالح، و même الجومبو يعني ديروا على راس صبيعتكم برك على جال les épices. درت راس الحانوت، درت الفلفل العكري هكذايا وشوية تاع الكركم، وخلطتهم مليح يعني حكيتهم مليح بين يديا هكذاك شغل راني نبسس يعني في السميد، ونخليها بجيه. نجيب لهنايا هكذايا هذه البلاره تاعي ولا البوقال ولا كل واحد كيفاش يعيط له، نعمرها هكذا في البلاره ونحطها بجيه، يعني راح تجيني ساهله نستعملها شحال من نهار، كل من نحتاجها نصيبها واجدة، ما نبقاش نديرها في les épices وما نبقاش نخمم فيها بزاف هكذايا. والاخرى خليتها simple، يعني كاين وصفات بزاف اللي نحتاجو فيهم la chapelure تكون simple. هذه هي خياتي، حطيتها بجيه ورحت باش نوجد الفطور تاعي لهنايا. كيما الشوربة كانت عندي كنت درت البارح يعني ندير تاع يومين، جيت لهنايا باش نحضر معاكم الطبق الرئيسي ولا ال deuxième plat. عندي لهنايا راح ندير فخذ تاع الدجاج، لهنا كنت وجدته يعني قبل رمضان، désossé تو و farci تو لهنايا باللحم والفخوماج، ودرتو هكذايا في هذه الشبكة ودرتو في ال congélateur. اليوم كنت جبدتو صباح بكري هكذا باش يدي congela، ووجدت له لهنا كيفاش راح نديرو. كيما راكم تشوفوا لهنا في ال plat تاعي قطعت البصل هكذايا شرائح، درت له لهنا زوج سنات تاع الثوم، درت نص قرن تاع فلفل حلو ولا طرشي، درت حبه تاع طوماطيش كبيرة قطعتها هي ثانيك، درتهم كامل في ال plat تاعي. صدقوني يعني هذه الوصفة تجي بزاف بزاف بنينه، و même يعني هذاك الدجاج راح يطلق فوق هذا الخضرة تاعكم كامل ليدام تاعو ويجي بزاف بنين. لهنايا كان عندي زيتون dénoyauté خضر وكان عندي زيتون كحل، جبت هذه تاع اللي نحو بها العظم تاع الزيتون، حكمت هذاك الزيتون الكحل نحيت يعني ديت منه شوية برك، نحيت له العظم وراح نديرو مع الزيتون dénoyauté في ال plat لهنايا، يعطي واحد البنه بزاف هايلة، يجي بزاف بنين. هكذايا زدت قطعتو هذاك الزيتون dénoyauté الاخضر، قطعتو هكذايا الحبة على زوج ودرتو كامل من الفوق. شوفوا لهنا خياتي، يعني الطبق تاعنا راح يجي يعني شكلا ومذاقا، يعني ما من لهنايا نسيو نلعبوا على الالوان هكذايا باش يجينا المنظر تاعو يجي شباب. درت لهنايا حوالي 3 مغارف ولا 4 تاع الزيت، ما نكثروش خاطر ال cuisses تاعي déjà يطلق ليدام تاعو. درت ملح، فلفل الكحل، درت ورقة رند، ورقة تاع زعتره، درت راس الحانوت، درت شوية تاع زنجبيل هكذايا، وخلطتهم كامل. ودرت هذاك يعني ال cuisses تاعي من الفوق. ولا هنا عندي بطاطا، شوفوا لهنا كنت قطعتها بهذيك الاداة، قطعتها هكذايا. لهنا خياتي اللي تحب دير بطاطا تاعها من الفوق ودير فوقها هذاك الدجاج وديرها في الكوشة، تحبوا ديروا كيما انا لهنايا كنت قليتها وحدها البطاطا، تجيني هكذا تجيني احسن واحسن وتجيني بنينه. درت لهنا حوالي فنجان تاع الماء، جبت هذا ال papier cuisson يعني درتو تحت العين، عصرته ودرتو يعني فوق الدجاج، وزدت درت الالومنيوم هكذايا، ودخلت ال plat تاعي للكوشه. والبطاطا خليها حتى يلحق الوقت ونروح نقليها. لهنا خياتي رحت باش نوجد، كنت حابة ندير لهنا معقودة. غليت البطاطا تاعي وهي سخونة، جبتها يعني هرستها لهنايا، تحبوا بهذيك الرحيوه تاع اليدوية ولا تحبوا بهذه الاداة. درت لها لهنايا فص تاع الثوم، يعني سنة تاع الثوم تكون مليحة، وشوية تاع البصل هكذايا في السكرفاج، وسيتهم شوية رابيتهم في السكرفاج. ضفت لها شوية تاع فلفل الكحل وشوية تاع الملح، وزدت درت لها شوية تاع معدنوس، وكيف كيف زدت لها مغرفه تاع la chapelure. هذيك la chapelure راح تشرب كامل السوائل اللي في البطاطا وما تنفتحش معاكم هكذا كي ديروها في المقله، وما تجي خفيفة. ضفت لها حبه تاع بيض كاملة وخلطت كامل مليح هذوك المكونات تاوعي، وخليتها بجهة ثاني حتى وين تشرب شوية. من جهة واحدة اخرى رحت باش ندير يعني نحضر العصير تاعي. راح ندير اليوم ان شاء الله jus تاع les fraises. كانوا عندي هذوما الحبيبات يعني شوية خاسرين، يعني شوية طيبين بزيادة هكذا. نقيتهم، غسلتهم ونقيتهم، درت لهم كاس تاع الماء وطحنتهم بالبغا هكذايا، طحنتهم مليح بالبغا وحطيتهم بجيه. ورحت جبت هكذايا حبيبات تاع القارص، 2 حبات ولا 3 تاع القارص، عصرتهم هكذا في هذه العصاره اليدوية هكذا، عصرتهم مليح. من بعد ما عصرتهم ضفتهم لهذاك ال jus تاعنا تاع les fraises. راح يجي تجينا واحد الشربات تجي بزاف بنينه، تجي بزاف هايلة هكذايا. وضفت لها لهنايا السكر، يعني لهنا السكر اولا على حساب les fraises تاعكم، كاين اللي تجي حلوة وكاين اللي تجي قارصه، كاين اللي تجي صمته، وكاين اللي يحب الحلاوة وكاين اللي ما يحبش الحلاوة. لهنا نتوما ديروا وتشوفوا. يعني انا كنت درت لهنا 6 مغارف، يعني كانت جاتني juste هكذايا. لهنا رحت بدلت هذيك الباسينه تاعي كانت شوية صغيرة هكذا باش نخلطها مليح. ضفت لها لهنا ريتله تاع الماء وخلطتها مليح وحطيتها في الفريجيدير وخليتها تبرد حتى الوقت التقديم تاعها. même صفيتها لهنايا، كاين اللي حاب يصفيها كيما انا ولادي ما يحبوش هذوك يعني les grumeaux تاع الحبيبات تاع القارص. صفيتها مليح في الصفايه ودرتها فريجيدير وخليتها تبرد. ولا هنا خياتي قبل ما درت يعني ال plat تاعي درتو في الكوشة تاع الدجاج، كنت شويت هكذا يا حبيبات تاع الفلفل باش نديرهم يعني للسلاطه هكذايا، شويتهم كامل ومع قرن تاع الحار شويتهم وقشرتهم هكذايا وحطيتهم هما ثاني كبجيه. يعني شوفوا خياتي كان النهار تاع اليوم بزاف chargé، ملي وقفت في ذيك الكوزينة ما خرجتش منها حتى اذن عليا المغرب. بعد ما كملت كامل les plats يعني الاطباق تاوعي وكملت كامل تحضيرات تاوعي، شوفوا لهنايا المسيو يعني واش راح جاب لي السردين وجاب لي السلق. صدقوني حبيت نبكي والله العظيم. قلت له خلاص، يعني قلت كملت صوالحي، كملت كامل شغلي، نروح نريح دوكا شوية، نشد الكتاب نقرا شوية. شوفوا لهنايا راح جاب لي السردين، قال لي شفتو يعني تشهيتو. المهم خياتي ربي قدرنا وخلاص. نقيتو كامل هذاك السردين، ودرتو هكذايا، نحيت له كامل هذيك العظمة لداخل هكذا باش نحب نديرو حبه فوق حبه. شوفوا لهنا خياتي هاوليك لهنا نحيت له كامل العظم تاعو لداخل وحطيته بجيه. شديت لهنايا غسلت كامل من الريحة تاع السردين، هذوك الماعان، هذيك ال bassine، ال potager، نقيتهم كامل بشوية تاع الايزي سولو جافيل هكذايا. من بعد باش جيت قشرت هذاك يعني قطعت هذاك السلق ثاني هو قطعته كامل. وصدقوني يعني قطعته وحطيته في الفريجيدير، ما طيبته ما والو ذاك النهار، يعني كنت مطيبه كلش à part السردين اللي كان متشهيه، قال لي لا لا لازم طيبيه لي اليوم، طيبته له هكذا كما راكم تشوفوا. لهنايا خياتي السلق كاين بزاف اللي يدير غير هذوك الاوراق برك، mais انايا لا نحيلو يعني النص من الاغصان وندير النص. انا نحبو هكذا بهذوك الاغصان تاوعو ولا هذوك المطارق، يعني فيهم بزاف الالياف وملاح يساعدوا بزاف، يعني هكذا surtout للناس اللي تعاني من ال constipation، يعني من الكرش تاعها، من المصران، يعني ما يخدمش مليح. السلق راح يعاونها بالبزاف. المهم خياتي لهنا كنت غليت ال betterave، يعني لهنا خياتي انايا ندير تاع 3 ايام 4 ايام betterave. نحكم ال betterave تاعي نغليه، شوفوا نغسلو مليح، نقطعوه على 4، الحبة على 4، نديرو في la cocotte-minute، يعني واحد ربع ساعة 20 دقيقة يكون طاب. نحيه، شوفوا لهنا القشرة تاعو تتنحى لي بكل سهولة كي نغلي هكذاك بالقشره. نقطعو هكذا petits carrés، ندلو لهنايا، شوفوا ندلو سنينه تاع الثوم، ندلو شوية رشه خفيفة تاع فلفل الكحل، ندلو معدنوس، وندلو الزيت والخل، ونخلطو ونخليه. شوفوا صدقوني يجيكم بزاف بزاف بنين، وديروه في بلاره وديروه في فريجدار، كل يوم ديروا منه شوية هكذايا للشلاضه، يجي بزاف هايل. يعني هذيك التتبيله راح تطلق فيه ويتشربها، يجي بزاف بنين. شوفوا لهنا نفس الشيء درت مع ال betterave، درتو مع يعني كيما راكم تشوفوا درت لل betterave، درتو مع الزروديه هكذايا، وحطيته بجيه وخليته يتشرب هذيك la sauce. وهاوليك لهنايا السردين تاعي كنت وجدت له الدرسه تاعو، حطيته بجيه، يعني ماشي حنقليه دروكا حتى وقت يلحق الاذان. ال plat تاعي شوفوا لهنا كان طاب، صف نحيت هذاك الدجاج من فوق. لهنا كنت قليت نحيت هذاك الزعتره، نحيت الرند. شوفوا la sauce تاعو كيفاش جات مجمره وجا خاثر، جا بزاف بنين. شوفوا صدقوني واحد الريحة راهي ما شاء الله. لهنا كنت قليت البطاطا تاعي، درت الطبقة الاولى، الطبقة الثانية درت لها هكذايا شوية تاع فخوماج، هذا وليد ثاني بزاف بنين هذا الفخوماج، درت كامل طبقه من الفوق. من بعد زدت درت الطبقة الثانية تاع البطاطا هكذا. وانتم تحبوا ديروا غير البطاطا وحدها، ما ديروش هذاك الفخوماج، تقدروا ديروا غير بطاطا. بصح صدقوني هذا الطبق شوفوا يوالم بزاف للعرضات، يعني يوالم surtout في شهر رمضان هكذا، راح يحمر لكم وجهكم بالبزاف. مع التالي كامل درت يعني ال fromage râpé، درت فخوماج تاع بيتزا، ودرت الشيدار من الفوق، وهكذا دخلته الكوشة وخليته يتحمر. من جهة واحدة اخرى رحت لهنا كنت نقلي في المعقوده تاعي. شوفوا لهنايا كانت شربت لي كامل هذوك سوائل، رمتها في الفارينه، درتها هكذايا petits boules ورمتها في الفارينه كيما مولفه انايا نحشيها soit ب viande hachée soit بال fromage. كيما تاع اليوم ما درت لها والو، درتها وحدها وجات بزاف هايلة. شوفوا لهنا راني نقلي فيها، ما فتحت معايا في المقله ما والو. شوفوا كيف جات ما شاء الله، جات بزاف هايلة وبزاف بنينه. وعلى بالي باللي كامل تحبوا المعقوده وكامل ديروها في رمضان. وفي الاخير خياتي لهنا كنت يعني نوجد في الطابله تاعي، كانوا الاطباق تاوعي كامل جاهزين. السلطة هاي اللي لهنا كنت وجدتها، درت لها هذاك ال betterave زروديه كما قلت لكم، غليت حبيبه تاع البيض، درت salade verte هكذايا ودرتها مشكلة منوعة هكذا، ورحت نوجد في les assiettes تاوعي هكذايا فوق الطابله هكذا كما راكم تشوفوا. اليوم ان شاء الله جبت هذا ال service ال blanc بال doré، هذا كنت يعني شريته العام اللي فات، ودرت معاه كما راكم تشوفوا المغارف تاوعو كيف كيف في ال doré. الكيسان هذوك شريتهم على جالو. المعقوده تاعي هاي لك لهنا واجدة، كنت قليت البوراك، يعني كانت ال plat اللي نوجدو هكذايا نحطو. السردين تاعي كنت لهنا رمتو في la chapelure باش يجيني يعني مقرمش، جا بزاف هايل. رمتو في la chapelure وقليتو. اللحم الحلو هاوليك لهنا، يعني درتو le premier jour تاع رمضان ما زدتش درت. وفي الاخير لهنايا كنت يعني المسيو كان نسى الخبز ما جابليش، يعني دقيقة التالية رحت درت هذايا الخبز تاع يسموه الخبز السائل. درت هكذا سنيوه واحدة، كانت عندي خبزه تاع طاجين، زدت درت برك سنيوه ودرتو في الكوشة يطيب، جا بزاف هايل. ال plat تاعي هاولي قطعت هذاك الفخذ تاع الدجاج، شوفوا لهنا الداخل كيفاش جا. الخبزة تاعي يعني كنت درتها ربع ساعة قبل الاذان، كنت رونتها يعني جاتني juste مع الاذان. هاي اللي لهنا طابت، جات ما شاء الله، جات بزاف هايلة وجا مفخفخ، جا ما شاء الله. يعني ان شاء الله الفيديوهات الجاية راح نشاركوا معكم هذايا الخبز. وهاوليك لهنايا الطاولة تاعنا بعد ما كملتها، العصير تاعي هاولي كان برد الله الله وجا ما شاء الله. الشريبه ال plat يعني شوفوا الله يبارك، هذاك الدجاج جا farci لداخل بال viande hachée وال fromage، جا بزاف هايل، صدقوني يجيكم بزاف بنين. وكما شفتوا يعني غير فخذ تاع دجاج واحد راني درت به لهنايا طبق رئيسي، وصدقوني والله العظيم غير يعني فطروا وصحروا به. وهذه هي الطاولة تاعي، ان شاء الله شهيتكم في الجنة ان شاء الله خياتي، وربي يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام وصالح الاعمال، امين يا رب العالمين. الخبز تاعي شوفوا الله يبارك كيفاه جا ما شاء الله. من بعد يعني بعد ما فطرنا رحت directement باش نوجد la tarte تاعي، يعني يجوا يدوها من الفطور. كنت درت لها التزيين، يعني دقيقة التالية درت لها هكذايا التزيين. ونقول له ان شاء الله كل عام وانت بخير، العاقبة ل100 سنة ان شاء الله، ربي يعطيك الصحة ان شاء الله. هذه هي خياتي. وجدتها داو la tarte تاعهم ورحت باش نوجد les verrines تاوعي كما راكم تشوفوها ملي لهنايا. كنت درت لهم تزيين خفيف، درت لهم شوية شونتيي من الفوق وهكذا نص حبه تاع les fraises، شوية تاع شوكولا من الفوق هكذايا. وانا وجدت يعني تحلية ولا سهره لوليداتي. ولا هنا خياتي كنت يعني كان وليدي رايح مولي كي كنت نخدم في هذيك la génoise، كان غير رايح مولي عليا ويقول لي امي تاعنا امي تاعنا غاضني. رحت خدمت يعني ورقة واحدة اخرى تاع جينواز وخدمت لهم هذه الخبزة الصغيرة كما راكم تشوفوا لوليداتي هما ثانيك هكذا فرحتهم بها. وجات واش نقول لكم، جات ما شاء الله، جات بزاف بزاف هايلة. هكذا قطعتها لهم des tranches. وفي الاخير ما بقى لي غير نقول لكم رمضانكم وصحة فطوركم وربي يتقبل منا ومنكم. خياتي ما تنساونيش ب les j'aime. تلاقاو المرة الجاية ان شاء الله، سلام.